اوه شفت الاسلحة طالعه فوق. لا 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 شباب طولوا بالك طولوا بالك، لا لا طولوا بالك، طولي بالك معلم، طولي بالك طولي بالك طولي بالك طولي بالك طولي بالك، خليكم خلص، خلي وضع relax. حذر ابتسمنا اليوم شباب، راح نحط الرقصات ال assassins. okay خلينا نحط، نشيل هاي اول وحده ونحط هاي. هل يا ترى في رقصات assassin ثانية ولا لا؟ ما في معلم، حتى نشوف. اعتقد دول الرقصات الوحيدات الموجودات. ما في رقصات assassin ثانيين، لازم يكونوا في. okay ما في، ما في يا اخي، يا هذا ما في، لا هذا هذا ما في. okay شباب نجي لهون، نجي لهون، نجي على ال character، نجي على هون، هون نجي على الحزمات شباب، نفتح ال assassins معلم. هذا شو شباب جبنا شوي اشياء حلوة. ندخل على ال assassin. وين ال assassin هذا؟ وين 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 وين؟ هذا هو boy، تعالوا. يا سلام عليك، خلينا نشوف الرقصات معلم. واخيرا شوفوا الحقيبة معلم على ال fire. oh my God شباب طولوا بالكم، شوفوا الرقصة هي الاولى. حلو، وين الرقصة شباب؟ تفرجوا. يا سلام عليك، يا سلام عليك. انا خلاص شباب، انا هذا ال skin ما راح اشيله ابدا معلم، هذا ال skin. بس شباب طولوا بالكم، حابب اجرب شغله شباب، طولوا بالكم صراحة. في شيء كثير يعني حابب ادمج، بتعرفوا كثير بحب رقص ساكورا شباب، بس حابب اجرب شغله، حابب ادمج الرقص ساكورا على ال assassin معلم، assassin ساكورا معلم. اوه لا والله شباب صار الامر باللوز شباب. oh my God شباب لازم ندخل نجربه معلم. okay شباب خلينا ننزل لهون نشوف ونشوف الوضع. يا سلام الصراحة شباب صار الوضع غير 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 غير، اقسم بالله شباب صراحة انا كثير كثير يعني I'm in love معلم، I'm in love معلم، I'm in love يا اخي. اوه لا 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 يا سلام عليك. وين وين دخلت على باب ال game هيك على السريع شباب، نجرب نفس الوقت ال skin معلم. شوف اذا قتلناهم قتلناهم، ما قتلناهم قتلونا قتلونا معلم. ولا طبعا انا ماني حاطط النسر شباب، يا الهي انا دب انا دب. oh my God oh my God oh my God. ادخل ال game على السريع. قول لي تعال ندخل هيك على السريع من هون. ايوه ايوه هي في هون هيك يا شباب، طولوا بالكم. قول لي يوزي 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 يوزي. ما في حدا هون، اسمع صوت شباب. اوه بلا شباب دخلت game classic سريع لانه بتعرفوا كثير اللي احنا البعض بيسمعني بيدخلون كله مع بوتات. ليك لما ندخل نجرب الوضع معلم مش على السريع معلم. قول لي قول لي قول لي لا لا قول لي يا الله. هذا معلم، هذا شكله متحمس زيادة عن اللزوم. تعالوا تعالوا طابلة. ووو يلا في كمان معلم بس ما بعرف وين الصراحة. وين هذا معلم؟ قول لي. هي واحد واحد. هذا وين شو عم كبر يا زلمة؟ شوفوا لي شوفوا لي. ما معي med kit، ما معي med kit، ما معي med kit شباب. وين؟ تعالوا هون تعالوا هون تعالوا هون. نجي من هون نجي من هون نجي من هون. يلا جاي لي بالبوكس، يلا جاي لي جاي بالبوكس يخرب بيتك. كيف راح يجي لي بالبوكس شباب؟ يلا على جماعة البوكس اقسم بالله علينا حظ حظي حظي بيض بجماعة جماعة البوكس شباب، مو طبيعي مو طبيعي. تعال نجي لهون معلم، عبي دمنا من هون. ايوه نشوف، خلينا نشوف من هون معلم. اوه مفتاح مفتاح معلم مفتاح حلو. من هون نجي من هون نجي لهون، هون نجي من هون نجي من هون معلم. طولي بالك. ايه خلينا ناخذ UMP معلم. ولا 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 بضربني هذا معلم، بضربني. ولا لا لا معلم ابلع. هي واحد ورا، هي واحد ورا، هي واحد ورا. ولا ولا ما يموت ما يموت ما يموت ما يموت. نا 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 يا اخي انا دب انا دب شباب، ليش ما بحط ثلجات يا زلمة؟ okay يلا ما عليه شباب. anyway okay بصراحة اهم شيء جربنا ال skin معلم. تمام تمام. so ladies and gentlemen اعزائنا الكرام، الصراحة انا معلم يوم يوم جمعه يا اخي، اليوم جمعه يوم جمعه مباركة معلم حبيبي والله. so يا اساطير الله يسعد لي اياكم يا اساطير. صراحة ما بعرف اذا كان في fire pass بهذا المتجر الغمض ام لا. ما بعرف الصراحة شباب. okay لانه انا شحن ال fire pass ليك مو طالع مو طالع لي اكيد، يعني اللي مو شاحن راح يطلع له اكيد. so ladies and gentlemen اعزائي الكرام، اشوفكم على خير ان شاء الله. انبسطتوا معنا بهذا المقطع الخفيف اللطيف الصباحي. نقول لكم see you. بال live stream بعد شوي ان شاء الله. السلام عليكم، جمعة مبارك، تشاو.